pabuyo obio te irarira ira mi egburin po america ira mi egburin po america no siri utanga se kuoro mu fan keri kabo no siri utanga se kuoro ibu fan keri kabo oyo oyo iyo koyo obio oyo oyo mboya giso yene mem oyo oyo ikumo fo obio oyo oyo mboya giso yene mem انا بس عايزه اعرف الجمهور ان احنا مش بنعمل ملتقى كل سنه بس احنا بنشتغل 250 يوم عشان ننمي الولاد ونطلع منهم اللي نقدر نعمله عشان ما يبقوش خجلانين قدام الاجانب. احنا كل ده بنعمله دلوقتي دمج دولي. مصر هي الوحيده اللي عامله الدمج الدولي والملتقى هو الوحيد اللي عامل الدمج الدولي، فدي حاجه مفرحاني لانه الولاد دلوقتي بقى شكلهم مختلف، يعني حتى الطريقه بتاعتهم بقت مختلفه، فده يعني عامل لي سعاده غير عاديه. النهارده ما انتوا اكيد سجلتوا شفتوا الجمهور كان حاسس بايه. ليه احنا بنعمل ده؟ عشان نقول ان مصر امنه لما يبقى الافات موجودين وبيتفرجوا على ناس اجانب ورقص وفي الشارع وموسيقى وكده، وتمشي الحكايه بسلاسه.